ايه اللي حصل في 50 يوم اللي فاتوا وليه ده اهم جزء في رحلتنا؟ رحلة التغيير مش خط مستقيم، ساعات بنقف وبنقع، بنحس اننا تايهين، مش قادرين ومش عارفين احنا عايزين ايه بالظبط. ويجي هنا السؤال: هل هنعرف نقوم تاني؟ هل هنرجع زي الاول؟ كل التساؤلات دي في دماغنا، بس الحقيقة الوقفة دي جزء من الرحلة. ممكن تكون اهم من البداية نفسها. يمكن انا كنت عارفة ان انا هقف اكيد في الرحلة دي، لكن امتى وازاي وفين معرفش. انا وقفت الفيديوهات لان انا كنت بتخرج، كان عندي حفلة تخرج فاتخرجت الحمد لله، ودي نبذة من الاجواء اللي كنت فيها. مريم عماد الدين، وليد علي. عقبالكم، ولو اتخرجت زيي يبقى يلا هنبتدي مع بعض حياة ما بعد التخرج. لسه مكملين رحلة التحدي 6 شهور للتغيير أو اكتشاف أفضل نسخة من نفسك. الفيديو الجديد هينزل بكرة، الجزء التاني من الرحلة، الجزء التاني من التحدي، الحلقة التالتة. بجد وحشني جدا، ونبذة سريعة كده عن الفيديو إن شاء الله اللي هينزل الحلقة اللي جاية. باي باي.